السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد. فهذا الفيديو فيه مواجهات حلوة وفيه عدد كيلات حلو، بتمنى انه يعجبك ال game. اذا كنت جديد بقناتنا لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا الجديدة وفيديوهاتنا السابقة. اللي مو مفعل زر الجرس شباب فعلوا زر الجرس واشتركوا بالقناة مشان اذا اول ما ننزل فيديو اول باول تجيكم اشعارات، ولا تنسوا تدعمونا، دعمكم فيكم نكبر. هلا بترككم مع الفيديو مشاهدة ممتعة، واكتبوا لي تحت بالتعليقات comment حلو على ذوقكم واعطوني رايكم بال game. وهلا بترككم مع الفيديو مشاهدة ممتعة، والسلام عليكم. ما في سلاح، يعني شو بدك تسوي؟ ما عم بقول لك يعني والله نزلنا قبل العالم. في M4 عندي تاخذها. عندي كمان. انا اروح على الحاوية قالوا تعال هنا. كمان مع scope 3 بدك؟ وين انت؟ عم تعال. جيتك. شو عندك؟ تعال تعال كبيت لك. ليك هذا معه، هذا ما شو اسمه؟ معناته بعطيك scope. اعطيني scope، خلينا نبش على هذول انا وياك نضربهم بين في team عندي هون. ليكو squad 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 من عندي. شو مبين عندك وين عندك؟ وينك انت؟ ايه مبين عندي. ليكو ليكو قدام الباب وين؟ رحت عليه ولا لا؟ نيك. كان في ضرب SS بس ما اعرف من وين. بس هذا انا Enemies ahead. شو لحق يروح لاني؟ حتى ال loot تبعه ما بعطيك مشاريب قرب. لحظة بدي ا loot هذا انا قبل ما حدا خذ عافية عمرو ي loot لي اياه. بعد عن الصندوق ولك. هاتو. بدك سكوتر ولا لا؟ ايه بدي. ايه في لك قرض. Watch out. سيارة عندي ظروف. خلي aim ك خلي aim ك هيك يا وحش يا كبش يا تيس. aim البيض. كم واحد كانوا؟ اثنين؟ ضربت على الواحد بس راح، ما بعرف مين اخذه. انا شلت اثنين، كانوا اثنين، انا شلت اثنين بس ما اعرف اذا لسه في غيرهم ولا لا. حلو خلص ناخذ اللي بورا هدول غرم. Marked a location. لك ليه سيارة صارت هيك؟ Marked a location. شو الخاتم يا زلمة؟ Watch انا out. بحب الكاتم على القناص فقط بس. Marked a location. مو على هذا الشغلات. لا يا الله ليش ما فصلت هيك قدامي؟ خيار. هرمان لحاله. قدامي؟ هرمان. Enemies ahead. هرمان في واحد قدامك كمان، دير بالك بين ما اشيل خيار. احمد روح معه. هدو هدو هدو. Marked a location. معقول من المي راح على الجسر؟ ما بظن. في drop فوق. ما في شيء مستحيل. ليك buggy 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 buggy. في موتور في موتور كمان. هذا يسوق بدالي. عيب عليكم. يلا. عم يضربوا عليه، روح. فوق انا. لقيت هدي عندي. هدي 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 هدي. هذا صاحبنا يمكن. Enemies ahead. اي بده يفجر البنزين، ديروا بالكم، ديروا بالكم شباب. هدوا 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 الشباب، هدوا هدوا هدوا، واحد واحد، ما بدنا نخسر حدا. ضل هداك بس بعد. شو عم بتساوي يا الله؟ شو عم يصير؟ وينه هذا اللي ما بعرف فوق. اخذ body وشخد هيد دمه. في ناس جايين من هون قرا. من وين؟ هون. Enemies ahead. Enemies ahead. شوف دمي. ابوه. رجع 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 رجع. والله هذا مو طبيعي، هذا اللي قدامنا قارمة. لا انا افتص درعي، مو قصة مو طبيعي. هون في ناس واصلين لهون. اعطيته واحدة body. خليني اشيل البنزين قبل ما يموتنا كلياتنا يا زلمة. معك طلق اخضر شيار زيادة؟ معي انا. وينك انت؟ وينك انت؟ فوت. كف. يلا. تعال في طلق هون. Enemies ahead. شيل بنزين يا الله، الله بزيتو قنبلة تفنش كلياتنا. شلته. هذا اللي ورا شو ما عم يطلع يا. طلع قنبلة قنبلة قنبلة. من وين؟ لا لا اللي ورا واحد knock وبقيان واحد. هون كمان. تعالوا معي تعالوا معي تعالوا معي تعالوا معي. الاثنين اللي فوق knock. في اثنين هون قربان. واحد هون knock. الو. ما عندي قنابل، عندكم قنابل؟ الثاني ما اعرف وينه. لا معي سموك بس. هون غلط مكاننا شباب، نحن كلنا هم بدك يشيلونا. كف. خالصين؟ هذول اللي فوق معناتهم من جماعتهم. لك ما عم يبيك راسه هذا اللعبي. من شبكة ضعيف. شوف هذول وين مكمبرين، ساعة بدنا ندور عليهم. في موتور قدامي هون. شوف لا تعتموا علي، راحت عندي شبكة حق. كفو؟ kill اللي عندي ولا شلون هذا؟ ما فهمت. kill kill. ما طلع اللي عندي، بس طلع عندي انه احمد. في هاي العشبية خلينا نشيلها. في مهمة للعشبية. ليكو تحت. خلص يلا. ولك GG، خلينا نقول GG هلا. ليش ما نتحالف معه؟ لك ده. شوفوا ولك GG ولك ام. نعم اجته طلقة ما ينساها بحياته. boost عسكري. يلا ايش مين عندي حركة kill. اعطوها رقصة.